مؤسسة أمجاد الإسلام للإنتاج الفني والتوزيع تقدم قلائد من أرض السليف على بعد أتتني تهدي الحائرين إلى الرشد جلاها إمام الشعر في ذلك النجد أخي وعزيزي فهد بورك من فهد أخ لم يخن ما بيننا قط من عهد ولم يرتضي إلا البكاء على فقد بأمثاله تفنى الهموم عن العبد ويرتاح من هم وغم ومن كيد شريك إذا الشعواء بالمال والتلد وبالنفس إن ضاق الفضاء على الجلد له غرر تزدن كالشمس في رأد وكالقمر الوضاء في جنح مسود عزاؤك قد وافى أخ السقم والسهد فأضرام أشجان وطير لي خلد فلا آن في حول ولا آن في أيد ولم أستطع من حينها طائل الرد أخي قد دهاني نزل الموت بالفقد فصرت أسير الحزن والهم والجهد والإملاء وصيور الفناء بلا طرد أصاب العلا إذ دك مذماكه طودي عجائب ذي الدنيا تمور ومن وجد تراعى جبا من بعده لا يرى بعد ألح علي الحزن يا فهد هل فقد يساوى به فقد وذا المصطفى جدي وشيخي وإقليدي ومرجيع مرتد ومن كان لي من مطلخ ومن مرد ومن كان إن ضاقت أمور هدى قصد ومن كان نجح السؤل في الشد والأد ومن كان بدر التم للسالك السمد يضوء بأنوار الشريعة لا يكد أبي وإمامي طلعة الفضال والرشد وقبلة تحجي للعلوم التي تهدي ونجم المعاني في سما العروف والمجد وبحر له في كل شبر هنا أيدي ومن كان للدين الإباض كالسد يرد بغاة المعتدين عن القصد ونجم المعاني في سما العروف والمجد وبحر له في كل شبر هنا أيدي ومن كان للدين الإباض كالسد يرد بغاة المعتدين عن القصد فهل يا ترى ذا البدر ضمين في لحد وهل غار نجم كان بالأمس في عقد وهل غيض بحر المكرمات بلا رد وقد كان أريا السائلين عن الرفد عفاء على هذه الحياة التي تودي أعز عزيز حل في قلب ذي ود لعمر كما في الأرض يا فهد من خلد لقد ذهب الأخيار صرما بلا عود لعمر كما في الأرض يا فهد من خلد لقد ذهب الأخيار صرما بلا عود فيا عاصفات الهم من بعدهم عد ويا عاديات الحزن في سوحنا جد فوالله هذا الخطب أعظم مشتد فهل بعده يغني التصبر أو يجدي أليات صديق التعلق لم يبد سوى حسرة تجري ببؤس على الخد هوى باكيا من فجع صم كالرعد ومن نبأة قد أجفلت
هدأة الأسد ومن واتر في الجد كالصارم الهندي يفليل ذنباه الأصم من الصلد ترحول من هو على رغمنا مرد فهل عالموا أن نعاني من البعد وهل عالموا أن نذوب من الوجد كما ذابت الصفواء من هول محتد نعالج صعب الحزن في عالم النكد شرقنا به ما العيش عيشا بلا سعد وهم عالم الله السعادات كم تجدي بأزهى وصال فحمل سهرة المد مصيبات هذا الدين في سالم الطود فتاحا ندل زاك الأرومات والحد حفيد سليمان أبي الجود ذي الأيد أشد على قلب المحب بلا جحد فلله أيام تمثال للعهد الذي كنت فيه الفودون ما بعد أعب رياض العلم من حوضه الفرد وأمتاح من مذخره رشفة الخلد وأنهال من كفيه صرفا بلا عد وأشراب مزج الصفو من فيضه المجد وكنت أنا الغرد في دوحه المند أجاوي بتحنان المساميع من شدوي أذاكره في الفرض والإرث والفقد وفي الكسر والتصحيح والعول والرد وفي الأرش والتقدر والضرب والشد وفي القتل والدية والعقد وفي النحو والتصريف والجبر والعد وفي قاصص الماضن من غابر العهد لقد واقرت في سمع قلبي وفي خلدك أخبار أهل الصين والهند والسند حيالا حياض الموت عن سطوة الأزد وعن عاد الأولى وعن عوص من بعد بفكر كمثل البحر في الجزر والمد قد اصطافقت أمواجه ساعة الحرد ووجه كمثل البدر في جنح مسود يضوء سناه من جبين ومن خد وخلق كمثل الروض يبسوم بالورد وبالفل والنسرين والزنبق الفرد فمن أحمر قان وأصفار ذي ند إلى أبيض كالثلج في التأد ممتد يضاحيك فيه الأسعر يانة الند ويرقص فيه العندليب الذي يهدي متى باكر الوسمي صبحا على قصد وأعصاره ممس بأهطال مرتد فما كان أحلى من لبوس ومن برد كساها عشيا مثل روح الصبا عندي ويا هل ترى برد العشيات في صرد بأجمال من أنسمه حينما تندي مناظير تخسي الطرف من زهو ما تبدي فسبحان من يعطي وسبحان من يكدي يخص برحماه العباد فذا مهدي وهذا كمكفي وآخر ذو رشد وهذا إمام الناس في الحل والعقد ورب ندى والحكم والحلم والحمد يجود لأهل الجود بالنفس والولد ويفتر للإسلام عنا بمحتد ويفصيح عن صدق الأحاديث
هو الوعد ويداخر الإحسان إن ضيم واستعد ويقتدح المعروف للجائع المصد ويبذل ما في الوسع لله لا العبد فتنشاب في التوحيد والعلم والزهد كما اشتد عود العتم بالجبل الصلد وكم وزعت أنفسه دون ما عد مع الله في التهليل والذكر والقصد إذا الليل آواه ومن كان في خمد يآوي مقيم الليل سهران يستجد ومن صبحه في العلم والحكم والسرد وفي البحث والتنقب والفكر والجد قد اتخذ التيسير للقطوب كالورد وأدمان في القاموس للعالم السعد وفي النيل والتبيان والزهر والعقد وعند بيان الشرع للمرجع الكندي وكم رافعت كفه للعلم من بند وكم قاصم الأعداء بالصارم الحد وكم وحظ الماء مصباح ما يبدي من الحجج العصماء والرأي والرد زبر عصامي هموس أخو رعد تفلاق عن عزم وحزم وعن صرد بعيد عن الغوغاء والجهل والصد وعن شرة الأشرار والبغض والحقد له غضبة في الحق تهدي ولا ترد ومقتالة للنذل والخائر الوغد لقد ورث العلياء عن سادة النجد وهم وارثوها عن أبيهم عن الجد رهابين وأقمار الدجنات نستهدي بأنوارهم في النائبات وفي الإد زهت بهم الدنيا على رغم مشتد جنودا لقمع البطل من خيرة الجند على العاديات الضمر الشذ بالجرد معا في حمى الإسلام والذاب والذود أمان بأن يرقى إلى شأوهم عند فتى ضيع الأوقات في الله وإلى الجد يصاريع للدنيا البقاء بلا قصد ويركان عن أخرى ساه عن القصد يطارد فان لا يدوم على وعد سرابا بقيعان المهام هو الوهد غرور هي الدنيا وبطل إلى بيد تجرك جرا للخسارات والثمد زخاري فتفنى عن قريب ولا تجد زباريج تبلى حذو أثوابها الجرد تريك إذا أهملت شنطاء كالخود وتسقيك صابا طعمه الغش شك الشهد ولكن حصيف الخلق من لاذ بالبعد ومن كان في الدنيا غريبا أخا زهدي ومن باذل الأوقات لله في كد ومن مات راض عنه مولاه قد هدي تمر طيوف الذكريات فلا أبدي سوى زفرة من قلب حزنان منهدي لأروع نجم طول النجم في صعد تخر لمرآه الجبال وتستفدي له همم تسمو وأخلاق ذي جد لقد طالما رد الغلاة عن الحيد مضى بالمضى والصدق والموقف الفرد وراح بآثار الأكابير والعمد أغر كنصل السيف يهتز للمجد وأروع يستجي الحقائق عن بعد قريب إلى الحسن بعيد عن الضد وثبت إذا خاس العمراد بالعهد
من النافر البيض الهداة إلى الرشد توالوا على هدي النبي بمستد. فمن لليتامى بعد موتك يا جد، ومن للأسارى شفهم لا فح الجهد، ومن للعناة البائسين أولي البعد، وقد أحكموا بالشد من موثق القد، ومن للحيار التائهين بلا قصد يردوهم للحق أحسان ما ردي. بنيت بناء للعلا شاخص الكهد، وزخرفت للأخرى مشيدا من الحمد. ومن للحيار التائهين بلا قصد يردوهم للحق أحسان ما ردي. بنيت بناء للعلا شاخص الكهد، وزخرفت للأخرى مشيدا من الحمد. علوت على عمرو وفقت على زيد، وجئت من المعروف بالنائل السرد. فما السعد إلا أنت يا كوكب السعد، ويا قامر العلي ومنتجع الرود. فإن ترتحل لهف عليك على مد أضعنا، أو لم نحفل به ساعة الجد. ولكن قضاء ما له صاح من رد، وليس لشرب الموت في الناس من بد. جزى الله هذا الشيخ من عالم مهد، وألحقه بالصالحين أولي الرشد، وأورثه جنات عدن مع الوفد خيار الله من خير مستهدي. مع المصطفى الزاكي محمد المهدي، عليه صلاة الله والآل من بعد. متى ما شدا شاد بأبيات من حشد، يرددها والدمع جار على الخد. أجاوب بالأنات ليل الأسى وحدي، وأشراق بالآهات حزنا على فقد. أقطيعه والقلب مضمى أخو جهدي، وفي الصبر والتذكر صح من الجهد. لعمروك ما في الأرض يا فهد من خلدي. لقد ذهب الأخيار صرما بلا عود. لقد ذهب الأخيار صرما